وقع سيدي مهاجرين افارقه من جنوب الصحراء جايين من جهة فرح السلام، اللي كيبان لهم شي افريقي ولا شي واحد اسود اللون تيبقاو يضربوا فيه وتيكزروا فيه. علاش هاد الشيء؟ بحال كاينه السيبه في البلاد، وهاد الناس مع بعضياتهم ما كيضربوش المغاربة، تيضربوا مع بعضياتهم وكيتحاربوا مع بعضياتهم، واللي تيدوز تيكزروه. وهاد الناس حنا تخلعنا ولينا عايشين في الرعب وسط محلات ديالنا تجارية، ولينا تنعيشوا في الرعب. وواحد الخدام كان خدام عندنا وكان في la terrasse، شاف هذاك الرعب وشاف المشاكل ودار باش يحاول الفرار باش يهرب، وما يضربوه ليدو وقطعوا ليه يدو. وواحد الناس اخرين حتى هما ضربوهم وقطعوا لهم العصب ديال رجلهم. جيت فرح السلام même pas 5 ديال الناس اللي مبليسيا. وهاد الناس ديما تيجيو من التمين وبيناتهم تصفية حسابات ولا شي حاجة، الله اعلم. ما اكثر من 50 ديال البشر ولا 60 ديال البشر هازين السيوفه وهازين الحجر ودايرين les cagoules في وجههم، ما كيضربوا لا مغاربة لا والو، اللي بان لهم تيضربوه، عيالات رجاله اللي بان لهم اسود اللون كيضربوه. انا براسي تخلعت وسديت عليا محلي وريبت سلعتي، انا كرفصوا لي سلعتي وكرفصوا لي الخدام ديالي، قطعوا ليه يدو، قطعوا ليه العصب ديال يدو. ها هو تيتواجد دابا في مستشفى المعاريف وما عندناش المعاونه باش نديروا ليه العملية. ما تعرفش المشكل شنو هو، تلقاهم هما جايين فرح السلام وجايين عند شي واحد صاحبهم ساكن هنا في رياض الولفه، وهما تيجيو بشي 60 واحد 70 واحد جايين عنده هو، تيوليو مخلطين كلشي، تتولي نايض الروينه، والاخرين تا هما هازين السيوفه والاخرين هازين السيوفه، تولي عندنا حرب. وهادشي راه في المغرب حنايا راه بحال قلتي اعوام وسنين ما بقاش عندنا هادشي، ولات عندنا دابا دولة متحضره وتقدمنا وما بقاش عندنا داك السيوفه، والمخزن تبارك الله راه خدام في البلاد. فصل 507 اللي الشيموس تيضربوه ب 10 سنين الحبس، يعني البلاد راه غادا بواحد التقدم زوين، ولكن يجي واحد الفئة يخسروا لك يضربوا لك كلشي في الزيرو، راه ما يمكنش. راه خاص معاهم شي حاله الناس هادو، راه خاص معاهم شي قانون، ولا تا هما يطبقوا عليهم 507، تا هما هازين موس، تا هما يضربوا 10 سنين ديال الحبس، تا هما خصهم يتدعقوا شوية، خصهم يتخلعوا يعرفوا شنو كاين. راه بحال طغاو، راه بحال زعما ديك اللعيبة هما راه صحاح، ما قاد عليهم حتى شي واحد، ربي اللي خلقهم هو اللي قاد عليهم، راه بزاف.